السلام عليكم، اهلا بكم في قناة مانو للهاند ميد والكروشيه. النهارده هشرح لكم طريقة عمل ايس كاب رجالي بغرزة الباسكت العادية. طريقته سهلة وبسيطة جدا جدا. انا هشرحها لكم ازاي ننفذها باي مقاس حابينه. بس ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. ودلوقتي هبدأ اشرح لكم طريقة عمل ايس كاب بغرزة الباسكت العادية. ودلوقتي هبدأ اشرح لكم طريقة عمل ايس كاب بغرزة الباسكت العادية. الايس كاب ده رجالي. طب عشان ننفذ الايس كاب ده لاي مقاس حابينه بنحتاج ايه؟ اولا بنحتاج 100 جرام من خيط الصوف. تمام. هو من 70 ل 100 جرام، بس انت بتشتري الشله 100 جرام. ممكن تستعملي الشله كلها، ممكن تستعملي نصها، اقل اكتر من نصها، على حسب الشخص اللي احنا هنعمل له الايس كاب ده. تمام. وهستخدم معاه ابره مقاس 6.5 مليمتر. هستخدم ابره مقاس 6.5 مليمتر. طيب علشان انفذ الايس كاب ده بحتاج مقاسين. المقاس الاولاني مقاس دوران الراس للايس كاب. لينك الجدول هتلاقوه في الوصف اسفل الفيديو، جدول مقاسات الراس. وكمان شرحت لكم الطول بتاع الايس كاب كمان في الجدول بتاع الايس كاب لاي مقاس حابينه. فانا بالنسبه لي هبتدي اعمل الاسطر اللي احنا هنشتغلها مع بعض مقاس دوران الراس اللي انا هشتغله. بالنسبه لي بيلبس من 16 سنه لطالع، يعني ممكن يلبس ل 25 سنه 26 سنه على حسب مقاس دوران الراس لكل شخص. فانا بالنسبه لي مقاس دوران الراس هيبقى من 54 ل 56 سنتيمتر. ده مقاس دوران الراس. وطول الايس كاب هيبقى 25 سنتيمتر، طول الايس كاب الكلي اللي احنا هننفذه مع بعض. طيب هنبدأ نعمل مع بعض القطعة اللي احنا هنشتغل عليها الايس كاب. والقطعة دي هتبقى عبارة عن ايه؟ هنبدأ نعمل 6 غرزة سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6. ادي كده 6 غرزة سلسلة بالشكل ده. باخد لفة على الابرة، بسيب غرزة تانية، بدخل في التالتة، بعمل فوقيها غرزة عمود بلفة بالشكل ده. والغرزة اللي بعدها كمان غرزة عمود بلفة. فوق كل غرزة تقابلني غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لاخر الغرز اللي عندنا بالشكل ده. بعد ما بنخلص ادي اخر غرزة بدخل فيها، بعمل فوقيها غرزة عمود بلفة بالشكل ده اهو. بعد ما بخلص اخر الغرز كده بالشكل ده برتفع ب2 سلسلة، بلف القطعة كده بتاعتي، بشتغل فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة في الحلقة الخلفية من الغرزة. بدخل في الحلقة الخلفية بعمل فوقيها غرزة عمود بلفة، وفوق كل غرزة غرزة عمود بلفة في الحلقة الخلفية زي ما انت شايفة كده بالشكل ده. وبنرتفع بالاسطر بنفس الطريقة، فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة في الحلقة الخلفية لحد ما بنوصل لحد ما بنوصل للطول مقاس دوران الراس. وانا بالنسبة لي هوصل من 54 ل 56 على حسب الشخص اللي احنا هنوصل له او هنشتغل له الايس كاب ده. فبرتفع بالاسطر كده لحد ما بوصل للمقاس بتاعي. انا كده ارتفعت بالاسطر كده زي ما انت شايفة. الخطوة اللي بعد كده هنبدأ ان احنا نقفل الايس كاب بتاعنا كده علشان نكون مقاس دوران الراس. تمام. هنقفله ازاي؟ اهو بدخل كده بقفل القطعتين ببعض، بشبكهم ببعض، بدخل في الحلقة والحلقة المقابلة ليها. ادي الحلقة والحلقة المقابلة ليها كده بالشكل ده، وبنبدأ نشبكهم في بعض بغرزة حشو. وادي الحلقة والحلقة المقابلة ليها وبعمل غرزة حشو، والحلقة والحلقة المقابلة ليها، وهكذا كده فوق كل حلقة او فوق كل غرزة والغرزة المقابلة ليها بنبدأ ان احنا نشبكهم مع بعض بغرزة حشو بالشكل ده زي ما انت شايفة. الخطوة اللي بعد كده برتفع بغرزة سلسلة، بلف القطعة دي كلها اللي احنا قفلناها بلفها كده بالشكل ده. تمام. وبعمل ايه؟ هشتغل غرز حشو فوق كل غرزة كده على الغرز بتاعتي من مضاعفات الرقم 8، يعني كل 8 غرز بنعد. طيب احنا ليه هنشتغل من مضاعفات الرقم 8 غرز الحشو؟ عشان هنشتغل غرزة الباسكت العادية. وغرزة الباسكت العادية بتبقى بنبتدي غرز من مضاعفات الرقم 8. تمام. فبنشتغل كده غرز حشو كل 8 غرز بنعد، كل 8 غرز بنعد، لاني بتنطبق على من مضاعفات هي غرزة الباسكت العادية بتنطبق على عدد غرز يقبل الاسم على 8 او مضاعفات الرقم 8.
فكل 8 غرز بنعد كده لحد ما بنوصل لنهاية السطر. فانا هشتغل كده غرز الحشو من مضاعفات الرقم 8 لحد ما بوصل لنهاية السطر. طيب انا بعد ما اشتغلت كده غرز الحشو من مضاعفات الرقم 8 برتفع ب2 سلسلة. هشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة عمود بلفة لحد ما بنوصل لنهاية السطر، لاني اول سطر من غرزة الباسكت العادية بيبقى عبارة عن ايه؟ بيبقى عبارة عن غرز اعمدة بلفة. بناء على غرز الاعمدة بلفة اللي احنا هنشتغلها دي هنبدأ نكون غرزة الباسكت العادية بتاعتنا. فبشتغل كده فوق كل غرزة حشو غرزة عمود بلفة لحد ما بنوصل لنهاية السطر بتاعنا. بعد ما كده وصلت لنهاية السطر فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة، الخطوة اللي بعد كده هبدأ ان انا ارتفع ب2 سلسلة، او بنعمل اول غرزة. هو غرزة الباسكت بتبقى عبارة عن ايه؟ بتبقى عبارة عن 4 غرزة بريد امامي و4 غرزة بريد خلفي. فدي اول غرزة من غرزة البريد الامامي. هعمل غرزة بريد امامي كده فوقيها بالشكل ده، ادي 1، اللي بعدها 2، 3، 4 بالشكل ده. ادي كده عملنا 4 بريد امامي. الغرزة اللي بعدها بريد خلفي، باخد لفة وبعمل بريد خلفي، ادي 1، 2، 3، ادي كده 4 بالشكل ده. 4 بريد امامي و4 بريد خلفي. دي عملناها بريد خلفي. الغرزة اللي بعدها هنعملها بريد امامي، ادي 1، 2، 3، 4. الأربعة اللي بعدهم هنعملهم بريد خلفي، لأن اللي قبلهم كانوا بريد أمامي. فبنستمر كده بنفس الطريقة، 4 بريد أمامي و4 بريد خلفي لحد ما بنوصل لنهاية السطر بتاعنا بالشكل ده. أنا كده وصلت لنهاية السطر، 4 بريد أمامي و4 بريد خلفي كده بالشكل ده زي ما انت شايفة. الخطوة اللي بعد كده هبدأ ان انا اعمل ايه؟ هاجي هنا اول غرزة عندي بريد امامي، بعمل فوقيها غرزة بريد امامي، ادي كده بالشكل ده. واللي بعدها بريد امامي، بريد امامي اهو. فوق كل غرزة بريد امامي بريد امامي، وفوق كل غرزة بريد خلفي هشتغل بريد خلفي اهو. بنكرر الاسطر دي كلها، ادي كده بريد خلفي بدخل فوقيها وبعمل بريد خلفي. هو طريقة الايس كاب سهلة وبسيطة جدا جدا. في حاجة حابة اوضحها لكم، الايس كاب ده ممكن يتعمل رجالي او حريمي كمان. فانا هعمل لكم كمان ايس كاب حريمي بغرزة الباسكت. تمام ان شاء الله باذن الله، يعني ما تقلقوش من اي حاجه. كل حاجه بخصوص الكروشيه انا هعملها لكم. بس ايه، في خطوات بنحب ننفذها كده في اوقات معينه. فبشتغل كده فوق كل غرزه غرزه بريد امامي بريد امامي، فوق كل غرزه بريد خلفي بريد خلفي لحد ما بوصل لنهايه السطر. وبرتفع بالاسطر كده لحد ما بنوصل لطول الايس كاب اللي محتاجينه. فبالنسبه لنا احنا هنوصل لحد ما بنوصل طول الايس كاب من 23 ل 25 سنتي فوق كل غرزه بريد امامي بريد امامي، وفوق كل غرزه بريد خلفي بريد خلفي. فانا هكمل لحد ما بوصل ل 23 او 25 سنتي على حسب السطر اللي انت هتوصلي له. وبعد كده هنرجع مع بعض اوضح لك هنكمل وهنقفل الايس كاب بتاعنا ازاي. انا كده ارتفعت بالاسطر لحد ما وصلت للطول اللي محتاجاه، وزي ما وضحت لكم كده الشكل الايس كاب كده بقى معايا بالشكل ده. احنا هنبدا نقفله. فهنقفله ازاي؟ ادي كده دي اخر غرزه اشتغلتها ووصلت لها. فببدا ان انا اشد كده قطعه خيط بحيث ان هي تبقى مناسبه ان احنا نقفل بيها الايس كاب. بقص الخيط كده بالشكل ده. تمام. باجي بعمل ايه؟ بمرر الخيط في ابره التنظيف. ببدأ ان انا امرره كده بالشكل ده. وببدأ ان انا اعمل ايه؟ على اطراف الغرز كلها
فبتشتغل كده بعد ما بنكون الجزء ده ونكون القطعة بتاعتنا كده، بنشد الخيط كده بالشكل ده بحيث ان احنا نتفادى الفراغ بتاعنا. انا بحاول على قد ما اقدر ابسط لكم الجزء او اي حاجة بنشتغلها مع بعض كده. بعد كده في الاخر بنبدأ ان احنا نمرر كده الخيط كذا مرة، او بنقفلها كده تقفيلة. بعد كده ببدأ ان انا من ظهر الخيط من داخل الايس كاب بنقفل القطعة بتاعتنا، بنقصها. تمام. والشكل النهائي للايس كاب بتاعنا بقى بالشكل ده. انا كده وضحت لك الايس كاب ازاي ننفذه لاي مقاس حابينه. وبكده بقى انتهيت من طريقة عمل الايس كاب رجالي بغرزة الباسكت العادية. ودلوقتي وصلنا مع بعض لنهاية الفيديو. اتمنى تكونوا استفدتوا وقدرت اشرح لكم طريقة عمل الايس كاب بطريقة سهلة وبسيطة. لو عندك اي ملحوظة او استفسار تقدري تسيبي كومنت اسفل الفيديو او على صفحتنا على الفيسبوك، هتلاقي اللينك موجود في الوصف اسفل الفيديو. ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وتقدروا تتابعونا على الويب سايت بتاعنا او على صفحتنا على الفيسبوك وتويتر وانستجرام، هتلاقي اللينكات موجودة في الوصف اسفل الفيديو. اشوفكم على خير في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا اله الا الله.